السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، مرحبا بكم من جديد ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد مع أخوكم محمد بازار مول العصارة. الله يدير الخير جميع البارمانات وجميع العصارة وجميع السرباية، كاع الناس اللي في هذا ال domaine هذا الله يسهل عليكم، وكاع اللي في شي domaine الله يكون معاه والله يسهل عليه من هذا المنبر هذا. تهلاو في الناس كاع، اللي شي patron عنده شي خدامه تهلا فيهم، تهلا في الخدامه، تهلا في الخدامه. قال لك ما كتحس بقيمة الخدام حتى كيمشي بحاله. هذه هي الكلام المعقول. حد هو خدام معاك ما كتعرفش بقيمته، ولكن ملي كيمشي معاك وكيخلي لك واحد الفراغ وكيجي شي واحد اخر سرباي او كيما كان الخدمة ديالو وما كيأديش الخدمة كي بحال داك السيد اللي مشى في الاول، حيت كيكون صنايعي وكيكون عارف وداير مدوز التجارب. هذا اللي كاين. يعني تهلاو خداماتكم، الله يسر لكم الامور، الله يدير الخير، الله يسهل على كل شيء. هذا ما كاين الحباب، وتحياتي لكاع اللي كيجيبها بالحلال. حنا راه ما كنجيبوهاش بالحرام، كنجيبوها بالحلال. تحياتي للناس اللي كيجيبوها بالحلال، كيجيبوها بالقلب باش كيديوها لوليداتهم بنينه وحلوه. داك اللي ما كيتعبش عليها وما كيضربش عليها تماره والو، ما كيحسش بها. الحاجة باش تعرف حلاوتها هي خصك تضرب عليها تماره. تحياتي للناس اللي كيضربوا كيجيبوها من فم السبع. تحياتي.